السلام عليكم شباب. طبعا اليوم عندنا الحلقة الأولى والقبل الأخيرة من تختيم لعبة البزازين. طبعا أنا أدري هسه الناس كلها راح تستغرب ما شنو هاي، يعني الحلقة الأولى والقبل الأخيرة كذلك. أقول لك إي نعم، الحلقة الأولى والقبل الأخيرة، لأن هاي اللعبة ما بيها مراحل هواي، مراحلها يعني قليلة بسيطة وسهلة، بسرعة نعبرها. أنا أعرفها اللعبة، بس على حلفة الله لا لاعبها ولا مختمها من قبل، بس أعرفها. فهاي الحلقة الأولى والقبل الأخيرة، هاي يعني أول مرة تصير وأنا أشوفها، هاي أول مرة بحياتي، وأقدر أصلا بحلقة واحدة أختمها، بس ما أقدر بنفس الوقت. ليش؟ يعني لازم الفيديو يصير ساعة أو ساعة ونص، بس أنا ما أريد هالقد. يلا يا الله، صباح الخير، قعدنا خلينا نشوف والله ايش راح يصير. ما ادري، يعني احس كان ما احنا في فيلم، يعني مو تقول جاي نلعب لعبة، لا احنا في فيلم. ها حلو، هاي اللعبة يابانية مدري صينية مدري كورية، يعني حيرة بين هذول الدول الثلاثة. أنا طبعا أضوج، أظل بهيج أماكن وأطفر، أخاف أقول ها لا ما راح أسيطر وراح أطيح، فكلش أخاف بالله. ها يا الله، هم طلعت لنا كاسيم، خلينا نشوف والله ايش راح يصير. ها جماعتنا عبروا. حلو، على حظي يعني، بس انا عبرت هذا قبل البري انعوج وطحت، وهذول يباوعوني كل شي ما يسوون. يلا عمي يلا طيح عمي طيح، السالفة مبينة. شنو هذا الروبوت الطايح بالقاع؟ هذا بس يتحرك والله، خلينا نشوفه شنو بيه والله. وصدق مدام هذا خطية مات، لا حد يستغرب انه هاي البزونة شلون طاحت من هاي المسافة وما ماتت. حبيبي ترى البزونة، انت ما سامع هاي المقولة؟ بزونة عندها 7 ارواح، هاي راح تروح من عندنا بقت 6. لا بس لا تقول لي هذول راح يهجمون علي، والله شكلهم هيك، يعني باع البزونة خافت. اي والله يمكن راح يهجمون. اي والله هجموا، دريت. بالله خلينا نشوف ايش راح ينطوني هاي المرة. والله ما ادري ايش اقول لكم، بس هذا مبين عليه مضحك من طيحته. ما ادري والله، بس يعني صدق لون عيونه ابد ما تبشر بخير، ولو هو فطير وفاهي، بس لون عيونه خوفتني. حلو، وهاي كتنا، هاي بعد شريد، هاي كملت بعد. لا لا الحمد لله الحمد لله طلع عايش الحمد لله، خوفني الأخ. خوش والله، حلوة هاي مال انه الاخ يضوينا، خوش فكرة والله. يلا وي، خلنا نزحلق. والله تضحك، حلوة هاي اللقطة. اي حجي، الف رحمة على والديك. طب نشوف، انا بزونة بريئة، كل شي ما اقدر اسوي. شو اسوي؟ اكتلك؟ اكلك؟ شنو اشرمخك؟ اي والله تشرمخ اقدر على حلفة الله، بس غيرها ما اقدر. لا لا والله العظيم ما كان قصدي البسه، بس جاي افتش وطبوا براسي هذا. شلون طلعه؟ ما بالله. يا الله الحمد لله طلعناه او شمرناه بالحرم. اي والله صحيح، هي ما النومة يراد لها نومة هي، بس شو نسوي؟ تحمل تحمل يا اخي تحمل، هسه طلعك تحمل. هي حيرة ما جاي اعرف والله شنو اسوي. تدرون هي المدارس بدت واكثريتنا نكض نقالاتنا قليل، ما نقدر نكضهم هواي، فمحتار اسرع الفيديو لو انا اقص اللقطات. شنو تنصحوني؟ لا لا لا، هسه بشرفك هسه هاي هم دقة اكو. اي والله استوني جاي اقول اكو ناس بهاي المكان، طلع اي والله. يلا عمي يلا، فدوة فدوة ما صار شي. والله شو اقول لك، اعذرنا مسحب وجهي انا البزون هاك هاي الليفة ومسحب وجهي. عوبس عوفه، اعصابك اعصابك والله يولي هسه انا اطيح حظ. حلو، وصلنا المنطقة جديدة، خلينا نشوف والله ايش راح يصير بهاي المنطقة. لا لا مو خوش بداية، كلش مو حلوة ولا موفقة. بابا يطفرون علي، شنو ارانب؟ شنو هذول؟ حلو، هذا الدرام وقربناه، هسه لازم نصعد فوقه ونطفر على هاي الحديدة الفوق. ولا ما فهمت شي والله. خلينا نشوف والله شو سوينا والله. فعنا كهرباء على ما أظن، إي لأن هاي الأضوية بدأت تشتغل، إي فعنا الكهرباء أو شغلناها بالأحرى. صراحة خوش لعبة، حلوة ممتعة، والموسيقى مالتها بس شنو شوي مبالغ بيها، ذبونا من الساعة ما ادري وين، وهسه ما اماكنها شوي مبالغ بيها، بس هي حلوة وسهلة والغازها سهلة، واصلا ما بيها الغاز هواي، هذن كلهن سهلات هذن. بس الشي الوحيد المو حلو باللعبة انه هو هواي حكي، كلش هواي كل ساعة ووقفوني وحكوا، كل ساعة وقفوا، شلون هسه كل ساعة يوقفوك ويحجون، يوقفوك ويحجون. ما احب انا هاي الشغلة الصراحة. يا الله هذا الباب راح يفتح لي واخيرا، يلا يا الله يا الله. هسه راح نطوب ونستكشف كل شي. على كلين طبعا شبابنات نشوفكم باكر، او مو باكر يعني على الحلقة الجاية، انا خاف شوي اطول، على الحلقة الجاية اللي هي الحلقة الأخيرة. على كلين طبعا شبابنات لنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، اتمنى ان ينال اعجابكم، لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة والمشاركة طبعا، وبس، مع السلامة.